مستمرين في توزيع العيديات المقدمة من جمعية الخدمة باكستان على أطفال شمال غزة بمناسبة عيد الأضحى المبارك. ومن قلب جمال غزة نوجه رسالة شكر لمتبرعي الخدمات والعاملين فيها الذين يساهمون بشكل مستمر في إسعاد أطفال شمال غزة. وقف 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 وقف، خذ العيدية هاي إلك. كيف؟ شكرا. عشان الدنيا عيد. شكرا. مبسوط؟ يلا كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. السلام عليكم، كل عام وانتم بخير. تفضل هاي إلك. هاي عيدية العيد مقدمة من جمعية اسمها جمعية الخدمة شمال غزة. كل عام وانتم بخير إن شاء الله وعيد سعيد عليكم. الله يبارك فيكم. السلام عليكم. وقفوا يا شباب. الله يعطيكم العافية. كل عام وانتم بخير. هاي هدية العيد إلك. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. ايش اسمك؟ عم الشيخ. ليش زعلان؟ كل عام وانتم بخير. هيا هدية العيد لك. عيد سعيد. يا عمو تفضل. هيا هدية العيد لك. كل عام وانتم بخير. اليوم جمعية الخدمة باكستان تحاول وبكل ما أوتيت من قوة أن تسعد أطفال شمال غزة. وقفي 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 وقفي، تعالي وقفي. هي هدية العيد إلك. وهي هدية العيد إلك. كل عام وانتم بخير يا حلوين. تعالوا تعالوا، ليش زعلانين؟ كيف العيد معكم؟ ايش اسمك؟ انت كريم. وانت مصطفى. كيف العيد معكم؟ منيح؟ يلا تفضل. هاي هدية العيد إلك. هاي كمان خروف عليها. هاي هدية إلك. كل عام وانتم بخير. شكرا لخدمتكم. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير.